اتكلمنا الفترة اللي فاتت عن القطارات الحديثة اللي بتتنفذ في مصر، زي القطار فائق السرعة والمونوريل والقطار الكهربائي الخفيف، واللي مراحلها الأولى هتخدم المدن الجديدة. طيب إيه هو مصير قطارات باقي المحافظات؟ هو ده موضوع النهاردة اللي هنتكلم فيه، لأنه حاليا في خطة ضخمة لتطوير كل سكك حديد مصر. وهنتكلم كمان عن بدء أول رحلة لقطار الحاويات من ميناء العين السخنة لميناء بورسعيد، واللي بيعد قناة سويس جديدة. كمان هنتكلم عن استخدام ماكينة فحص خطوط السكة الحديد الجديدة، واللي بتعد الأحدث في العالم، واللي هتقضي على ظاهرة حوادث القطارات. تعالوا نشوف الفيديو ونعرف كل التفاصيل. في البداية خلينا أقول لك مدى أهمية مشروع النهاردة. هيئة سكك حديد مصر، واللي بيرمز ليها بسين حاء ميم، هي واحدة من أكبر خطوط السكة الحديد في العالم، واللي بتنقل 1.5 مليون راكب يوميا، وبيعمل فيها 86 ألف عامل. تم إنشاء خطوط سكك حديد مصر عام 1834، وبتعد واحدة من أقدم وأعرق خطوط السكة الحديد في العالم. تخيل مصر بتملك أول خطوط سكة حديد في أفريقيا والشرق الأوسط، وتاني أقدم خطوط سكة حديد في العالم بعد المملكة المتحدة، ومع ذلك عانت لإهمال طويل لمدة 30 سنة. وطبعا كل ده اتسبب في عشرات الحوادث في السابق. قرار تطوير شبكة قطارات ضخمة بالحجم ده موضوع مكلف جدا، لأنه ببساطة الشبكة القديمة سواء قطارات أو بنية تحتية أو محطات، فتقريبا معظمها كانت متهالكة وقديم ومحتاج يتجدد بالكامل. ضف على كده تقاعس الحكومات السابقة وإهمالها، كل دي تحديات ومعوقات كبيرة جدا. والنهاردة بيجي قرار عظيم بتطوير وتجديد الشبكة دي بالكامل، وده بالرغم من التكلفة الضخمة اللي بتتجاوز 224 مليار جنيه، وده مجرد جزء من خطة تطوير كل قطاع النقل العام في مصر بإجمالي تكلفة 1.5 تريليون جنيه. خطة تطوير خطوط السكة الحديد بتكون كالآتي: تطوير خطوط السكة الحديد بيشمل إنشاء خطوط جديدة وإزدواج الخطوط القديمة، والكلام ده بتكلفة 73 مليار جنيه. أما استيراد الجرارات والعربات الجديدة فبتكلفة 48 مليار جنيه. تطوير محطات القطارات والمزلقانات في كل الخطوط بتكلفة 23 مليار جنيه. كمان بيتم تحويل نظام الإشارات الميكانيكية إلى النظام الإلكتروني الحديث، وده بتكلفة 50 مليار جنيه. وعلى فكرة ده أهم عنصر في منظومة التطوير، واللي بيرفع مستوى الأمن والسلامة وبيمنع الحوادث. كمان خطوط السكة الحديد نفسها بيتم إحلالها وتجديدها بمسافة 10,000 كيلومتر، ده غير إضافة 1000 كيلومتر جديد للخطوط القديمة. ومن أهم الخطوط الجديدة اللي اتعملت هو أول قطار لنقل بضائع الحاويات من ميناء السخنة لميناء غرب بورسعيد. والحقيقة موضوع ربط موانئ البحر الأحمر بالبحر المتوسط لأول مرة ده موضوع عبقري شبيه بقناة سويس جديدة، لكن في صورة قطر، وأكيد هيعزز مكانة مصر التجارية بشكل كبير الفترة الجاية. وعشان سلامة المشاة تم تنفيذ 660 كوبري فوق تقاطعات السكة الحديد، وتم إغلاق 1100 مزلقان عشوائي كانت بتتسبب في حوادث كتيرة الفترة اللي فاتت. بالإضافة إن كل مزلقانات القطر على مستوى الجمهورية بيتم تجديدها وتحويلها للنظام الإلكتروني الحديث. كل المنظومة دي جاري تطويرها على 3 خطوط رئيسية، وهي القاهرة أسوان، القاهرة اسكندرية، بنها بورسعيد، وده بإجمالي 2000 كيلومتر. أما بالنسبة للجرارات والعربات الجديدة في خطة ضخمة اتنفذ جزء كبير منها، وهو شراء 110 جرار أمريكي وتطوير 81 جرار بالخدمة، بالإضافة لشراء 1300 عربة جديدة وتطوير 3000 عربة بالخدمة. والأهم من كل ده تم إخراج الجرارات والعربات القديمة والمتهالكة من الخدمة. طبعا ده غير الصفقة الأخيرة بتاعة قطارات تالجو الأسباني، واللي هيبدأ تشغيل أول رحلاته على خط القاهرة اسكندرية بداية من السنة الجاية 2022، وهي ليها رحلات القاهرة أسوان. قطار تالجو الأسباني كنا عملنا عنه فيديو سابق في مواصفاته بالكامل، تقدروا حضراتكم تشوفوه، موجود بآخر دقيقة بشاشة نهاية الفيديو. وبكده هيكون عندنا نوعين قطار جداد، وهما قطار تالجو الأسباني وقطار جنرال موتورز الأمريكي. وبالمناسبة ده قطار ديزل وكهرباء في نفس الوقت. أخيرا بيتنفذ حاليا خطة لإدخال بوابات التذاكر الإلكترونية، بدأت بالفعل بتركيب 19 بوابة في محطة الجيزة، وده نفس النظام اللي موجود في المترو والقطار الكهربائي، يعني كل شيء هيكون إلكتروني تدريجيا، وكمثال القطار نفسه هيختفي. وده نتيجة إن هيئة خطوط السكة الحديد هتتحول تدريجيا للعمل بالنظام الإلكتروني. أما بالنسبة لموضوع الأمن والسلامة، وزارة النقل عملت طفرة للقضاء على حوادث القطارات باستخدام منظومة جديدة، وهي أحدث ماكينة للفحص الآلي من نوعها في العالم. الماكينة بتعمل بالموجات فوق الصوتية، وبتقدر تكتشف أي عيب أو مشكلة في مسار القطار وهي على سرعة 100 كيلومتر في الساعة. تخيل خطوط السكة الحديد كان بيستغرق فحصها في السابق لسنة أو أكتر، أما الماكينة دي فتقدر تفحص كل خطوط سكك حديد مصر في أقل من شهر واحد وبدون تدخل العامل البشري.
وهنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك، ولو أول مرة تشوفنا اشترك في القناة وفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد.